هو الذي يصلي عليكم وملائكته وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. سبحان الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان الله. وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله وبشر المؤمنين بأن
لهم من الله